هانية هانية، يا نوضة هانية، يا نوضة. وش ابوي، وش كاين؟ ليه تنوضوا فيا؟ خير برك، وش كاين؟ يا نوض ازرب، نوض، خوك الصغير عنده ال BEM، نوضة. نوضني يا بوي من الرقاد على جال خويا عنده ال BEM؟ واش راح ندير له انا؟ قدا راهي الساعة؟ قدا؟ 4 تاع الصباح. يا وليدي يفهمني برك، نوضتك باه انت تقريه، انت تعرف كيفاه تدخل له المعلومة في راسو، انت راسك خفيف ماشي كيما هو راسو ثقيل بيطون. انا راسي خفيف انا. A few moments later. ايه، ريحة القليان واللحم دايرة هالة في الكوزينة هذه. حطي لما ناكلو، يرحم والديك حطي، الواحد راهو ميت بالشر. ها هو هذه الماكلة تاع خوك الصغير باه يقرا لنا مليح وينجح لنا في ال BEM. قال لك الاكل السليم في العقل الجميل، هذا هو الاكل السليم اللي راك تشوف فيه. والله ها، وانا واش نتغدى؟ درت لكم ملوخية بالمطلوع، والله غير تلحس الطبسي كي تخلص. ملوخية؟ هذا عنده BEM ودرتي له هكذا، كون جا عنده الباك كيفاه تبيتينا للشر. ها ماما، سخفت على البيتزا ماما، على بالك كون ديري لي يا ماما بيتزا دوك ناكلها، والله غير ندي 20 المعدل في ال BEM. وسخفت على البنان والكيوي، كنت تقدروا تشريهم لي دوك تجيبوهم لي باه نقدر نحفظ برك. هذا مكان بركة نطيب لوليدي البيتزا وندير له واش يحب. وشني سخفت على البنان والكيوي، والله غير دوك يهبط خوك يشريهم لك، يا لو كان يديروا 2 ملايين الكيلو. انا الكيوي ما jamais كليتو، ما نعرفوش حتى كيفاه مازي، وفي الاخر يجي السينو جا في دقيقة ياكلوه، ودوك اما السينو جاي يتغدى الحوايج هذو الكل، وانا واش ناكل؟ او تحب تتغدى الملوخية ولا نسخن لك اللوبيا قريني تاع البارح؟ والله غير طيبة زبدة بالبوزلوف تاع الخروف. ها سبحان الله، هذيك الدار اللي راني عايش فيها. هاش بيه جدك؟ ما تشفاش على روحك نهار عقبت ال BEM انت؟ ولا يا اخي درنا لك جنة في طبسي ولا نسيت؟ ها هي نكار الخير يا. ايه، تجبد لي في حاجة صارت في التسعينات. يا لا ما نعرفك شما، والله في دارنا هذه يتقلش غير المريض واللي يتمسكن واللي يغيظكم. هاني يغيظك انا دوك، يا غير بالك بلي ما ناكلش الملوخية يما. اي والله ما على بالي بيك، والله وتبكي الدم تدلل لي على الماكلة تاعي انا. احمد ربي لقيت لي طيب لك، الناس راهي ما لقاتش واش تاكل يا واحد المجاعة. دوكا مالا راكي تدخلينا شعبان في رمضان، لا راني نتكسل على الماكلة انا. يا اخي يقول لك كل واش يعجبك والبس واش يعجب الناس. دوكا الماكلة اللي تعجبني انا في الدار ما لقيتهاش، لا لازم ناكلها. او الماكلة اللي تعجبك روح كلها في l'hôtel، في الدار هذه رانا اكل سواسية، تاكل واش درنا ولا روح ربي يسهل عليك. ايه، وش من سواسية؟ واحد يضرب الملوخية واللوبيا قريني تاع العام اللي فات، والسي خونا من يضرب لنا في البيتزا والكيوي والبنان. سما انت ماكش حاب تحشم على روحك ومازلت تقلب لي في الهضرة. ها روح نبوط لك عيني، كمل اروح.